هذه قصيدة كتبتها في صبايا حين كنت بمصر أتغزل مسجد الفصحى بالدارجة. غزالة شعر تختفي ثم تظهر، وفي كف ليلى للغزالة سكر. تقول لها طيري فتنكر قولها، فتلمسها ليلى برفق فتقدر. أحول عنها الطرف أحذر حبها، وكل لبيب للمحبة يحذر. فلله قلبي ما أشد تصبري، إذا كنت عنها طرفة العين أصبر. أدبر عيشي بعدها غير أنني أرى الموت في العيش الذي أتدبر. وبي ألم لا تسكر الخمر ربه، ومنه وإن لم أشرب الخمر أسكر. ولكنه فيما يقال مقدر، ومن ذا الذي يرتد عنه المقدر. كلام كبير قوي لكن لسه مش جايب. في حاجة يا ليلى في حبك هلهلية، جبنا الخليل الفراهيدي طلع خايب، والفصحى ساعات يا ليلى بتبقى مش هي. فتطري طوح فطيرة في الهوى وسعت، وأنا بحاول أوسع دنيتي بألم. قلتيلي اوعى كده عامل فيها برم، وجيتي يا ليلى رمية الدنيا في العالي، وقلتي بص بقى وتعلم الصنعة. وفضلت الدنيا طبعا لسه مش واسعة، لكني حبيتها جدا وانشرح بالي. فتطري طوح فطيرة في السما رجعت، خدعة بسيطة يا ليلى إنما نفعت. جيتي وحطيتي دنيا كاملة في إيديا، قوليلي بس دي سلفة ولا دي هدية؟ في حاجة يا ليلى في حبك الهلية. لما بشوفها النظام الشمسي يتهمش، 9 كواكب كبيرة شمسهم بلية، أرميها ترجعلي تاني مع كواكبها كأنها بطة سيء أولادها في المية. ليلى تلاعبني بالبلية ولاعبها، ومعاها دستة شموس بتقولي خد وكبش، وبعطر الدنيا لو كانت ما تتلمش، يمكن بلعب العيال نقدر نرتبها. أحيانا المعيلة بتبقى سماوية. لما بشوفها ألاقي الدهر متلبش، كأنه جرسون معاه فوطة وصينية. أقول دي فرصة بقى أتأمر عليه شوية، ألقاها بتقولي أتأمر بحنية. في حاجة يا ليلى في حبك الهلية. مرة تذكرت إيدي وهي في الكلابيش، في سجن يدي على منجم ووكر حشيش، وشخص شبه الطرمبة معينين وشويش ظريف، وهو مكلبشني طلب بقشيش. وأنا بفرفر لكين مديها 5 شمم، نفس أضرب اللي حواليا بمحل جزم، قاعد بفكر في حل الأسئلة الكبرى. وفجأة يا ليلى وشك يدخل الذكرى، جايبة لكل سجين في الحجز عيش وعلم، ناكل قماش العلم نرفع رغيف العيش. وجايبة 100,000 كر محملة طراطير، هدية جاية لعساكر الحجز والمأمير. طرطور عشانك يا باشا تلبسه وتعيش، وتحوليهم في ثانية من طغال أمامير. تستأنسي غولة الذكرى اللي فيها ألم، وتقولي قرب ولاعبها دي ما بتأذيش. فقلت يا ليلى مين دلك على هدية؟ قلتيلي معرفش لكن شكلها غية. أقلب قوانين صباحاتي ولياليا، تكون إلهية تصبح مش إلهية. في حاجة يا ليلى في حبك إلهية. بكتب قصيدة غزل لو قلت يا ليلى، كمية سنة من الغزل 4 حروف شايلة. مرة تكون الوطن مرة تكون غربة، ومرة شاعر يدلل على الجنون بيها، مرة كناية عن الدنيا وبلاويها، ومرة قفلت موشح تظبط العربة. وليلى للمتصوف رمز للكعبة، وليلى للمتخوف يحتمي فيها، كناية عن واحدة تانية خاف يسميها، 4 حروف زي مية على الحصى سيلة، ودايبة فيها ممالكنا ودول دايلة. يا شمس ايش حيلة الرسامة في رسمك؟ يا مشكلة الشعراء يحتاروا في حسمك. بكتب تاريخ العرب لما بقول اسمك، تاريخ تقيل تلقي تحته الأرض محنية، عايز أوصفه 1000 معجم من حواليا، 2 غزل و10 أسطر بكائية. قلتيلي اسمك كده فجأة وبطيب نية، تاريخنا كله صبح لازمة في أغنية. في حاجة يا ليلى في حبك الهلية. قلتيلي ايه المثل ده أصلي مش فهماه، خصيمك اللي هيشهد على البشر في الحشر، يبقى البراق بجنحة وتقولي بغلة جر. قصيدة مش قارية نفسك بس مقرية، طفولة مرشوشة على الدنيا لوجه الله. يا ليلى كل بني آدم وله ليلاه، غزالة تخلق في معنى الحبس حرية. قصيدة أو بني أدمة بس فيها السر، خلاصة الدنيا كم ضحكة
وكان بيت شعر وقولة السامعين للسامعين الله. يا آية سكن المنازل أنزلت فيا، تركب في تاكسي وهي من السما جاية، خديها يا ليلى بجهزها محنية، قصيدة يرجع نسبها ليكي أو ليا، بتفرز الشعرة وهي معدية، فيها معاني فصيحة وهي عامية، غزالة صادت قلوب الناس بلا خية. وارجع واختم يا ليلى بالبديهية، غزالة شعر تختفي ثم تظهر، وفي كف ليلى للغزالة سكر، تقول لها طيري فتنكر قولها، فتلمسها ليلى برفق فتقدر.